شاب زيك ابن خالتي كان عمره 23 سنة. ماله؟ كان ليه واحد صاحبه روح بالروح. حلو. راح للحلاق يعمل قصة جديدة وبتاع، المهم شعره اتحرق زي حالاتي كده. حلو. شعره بقى ما سابوش وما هنش عليه. راح حلق شعره زيه بالظبط عشان ما حسوش بالنقص. ايوه عايز ايه؟ عارف ده معناته ايه؟ معناته ايه؟ انك تحلق شعرك يا محمد. انجز العب انجز يا عم انجز. انجز يا اخوات مره بلا شاب بلا حلاق. انجز يا عم قتلت ليه؟ عشان ما افطرناش ولا ايه؟ ما افطرناش. ولا ايه الكلام؟ انجز يا عم عشان ورايا بطولة بقى. الله. انت عارف البطولة ما بتجيبش همها بس هحاول. يلا روح. ايه ده؟ لا اله الا الله، مالك؟ يمكن عايز مية ولا ايه؟ مية؟ امال ايه طيب؟ بس انا عرفت حلك ايه. طب عشان خاطر بقى يا ابن خالتي. ليه؟ انت صاحبي غالي عندي. Oh, my God.